عندما كان النبي الأكرم صلى الله عليه وسلم يذهب إلى فراشه في الليل كان يقول: بسم الله، لله وضعت جنبي، إلهي اغفر لي ذنوبي وابعد عني شيطاني، أنقذني وأدخلني في المجلس الأعلى. مع كل إنسان يخلق الله تعالى شيطانا نسميه في الروتين العام همزات، ومهمته الوحيدة هي دفع الإنسان نحو الشر. عندما تجلس أحيانا يأتيك فكر جيد في ذهنك، وفي نفس الوقت يأتيك فكر سيء: سأفعل هذا الخير. ويقول آخر: اتركه يا رجل، ماذا تفعل؟ أفعل أم لا أفعل؟ أفعل أم لا أفعل؟ في محاولة الإنسان للقيام بالخير يقول له الملاك: افعل الخير، تقدم. بينما الشيطان الذي معنا يقول: اترك، ماذا ستفعل؟ سئل النبي الأكرم صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، هل لكل إنسان همزات؟ أي شيطان؟ فهل كان معك أيضا؟ فقال: نعم بالتأكيد، لقد دعوته إلى الإسلام فأسلم. إن نظرات الرسول صلى الله عليه وسلم تستطيع أن ترى، أليس كذلك؟ أما نحن فلا نستطيع أن نرى، لا نستطيع أن نرى القبلة، لا نستطيع أن نرى الشيطان أو الجنة. النبي الله يستطيع أن يرى. هناك أشياء كثيرة لا نستطيع رؤيتها بأعيننا، لا نستطيع أن نرى ملائكة الله، لا نستطيع أن نرى الشيطان، لا نستطيع أن نرى رحمته وهي تنزل. هذا لا يعني أننا لا نستطيع أن نرى، يمكننا أن نرى، لكن طبيعتنا ومزاجنا وصحبتنا أصبحت بحيث لا تسمح لنا بالرؤية. لقد رأى هؤلاء المخلوقات، وأولياء الله يرون أيضا، يرون الرحمة وهي تنزل، حتى أن سيدي صلى الله عليه وسلم ألف كتابا في هذا الموضوع وقال: اتقوا فراسة المؤمن فإنه ينظر بنور الله. هذا كان أحد الأمور. والأمر الآخر هو أن النبي الأكرم صلى الله عليه وسلم استجار من الدين. هذا دين المخلوق. عندما يصبح الإنسان مدينا فإن هناك حديثا شريفا عن سيدي عليه الصلاة والسلام: الدين هم بالليل وذل بالنهار.